السلام عليكم، ازيكم؟ ايه الاخبار؟ بعد ما خلصنا الموديل بتاعنا في الحلقه اللي فاتت واللي سيبها لك في الاي اللي هنا، اتكلمنا ازاي ان احنا نعمل ديبلويمنت للموديل، وفعلا الموديل بتاعنا بقى على السيرفر ما عادش على اللوكال ماشين نفسها. ولكن عندنا مشكله دلوقتي ان الموديل بتاعنا ما اقدرش ان انا اكسسه او استخدمه الا من خلال البوست مان. ليه؟ لان ما عنديش واجهه اماميه ليه، ما عنديش فرونت اند ليه. فاللي احنا وصلنا له الحلقه اللي فاتت ان انا عندي الاند بوينت دي، ببدا ان انا ادخل لها الداتا بتاعت العربية، البراند بتاعها والموديل والبادي وكل الكلام ده والكلر. بيبدأ ان هو يبريدكت البرايس بتاع العربية دي هيكون سعرها كام. وفعلا جالي هنا في الريسبونس اهو البريدكشن ب69,000. تمام. طيب، محتاجين ان احنا نعمل الواجهة الأمامية أو الفرونت اند في الفيديو ده، فخلينا يلا نبدأ. مبدئيا هبدأ ان انا اكريت الاندكس دوت اتش تي ام ال بالشكل ده. تمام. بعد كده خليني اجيب المارك اب على طول من هنا عشان ما نضيعش او ما نطولش في وقت الفيديو يعني. طيب، بكل بساطة زي ما احنا شايفين كده عندنا مجموعة من السيلكت بوكسز. خلينا نجو لايف ونشوف كده شكلها عامل ازاي. تمام، بالشكل اللي احنا شايفينه ده. عندي هنا شيفروليه، بعد كده اكسنت، البادي، بعد كده الكالر، السنة، الكلام ده كله. تمام. طيب خلينا يلا نضيف الستايلنج بتاعنا. فهكريت فايل اسمه style.css style.css بالشكل ده. وهعمل كمان فايل اسمه app.js. تمام. طيب، هاجي اربط الفايلين دول هنا. الفايل الاول بتاع ال CSS اتربط بالشكل ده، بعد كده الفايل بتاع ال app.js بيتربط بالشكل ده في السكريبت تاج. تمام. طيب، خلينا نشيل التكرار اللي هنا ده. تمام كده. طيب دلوقتي ربطنا الفايلين وكريتنا ال HTML بتاعنا. خلينا يلا نجيب الستايلنج برضو عشان وقت الفيديو، فانا هاخد الستايلنج على طول. وخلينا نركز اكتر على الجافا سكريبت بتتعمل ازاي. تمام. طيب، ده بعد الستايلنج طبعا عندي الصورة دي برضو. تمام، هي الباك جراوند. وده بعد الستايلنج عندي مجموعة زي ما قلت من السيلكت بوكس، عندي مجموعة اوبشنز ببدأ ان انا اختار ما بينهم واقول له بريدكت، فبيبدأ ان هو يطلع لي البرايس ده بناء على الموديل الخاص بالاي اي اللي احنا عملناه اصلا في الحلقات اللي فاتت. طيب، الجافا سكريبت بقى نعمل فيها ايه؟ مبدئيا كده محتاجين ان احنا ناكسس الفورم نفسها عشان ابدا ان انا اجيب الفاليوز اللي انا محتاجها او محتاج ان انا ابعتها للباك اند. فمحتاج ان انا اكسس الفورم دي. فهاجي هنا create constant، سميه فورم، بعد كده اقول له document dot query selector، وابصي له هنا فورم بالشكل ده. تمام. دلوقتي بقى معايا الفورم بتاعتي. طيب، خلينا يلا نرجع ده تاني هنا، نصغر السكرين بتاعتنا بالشكل ده. تمام. طيب، الفورم دي لما انا اعمل لها سبميت، لما اضغط على البutton اللي هنا ده بتاع بريدكت، محتاج يحصل ايه؟ محتاج يحصل اكتر من حاجه. اول حاجه ان انا محتاج اجيب الداتا اللي جوه الفورم زي ما قلت. طيب، بجيبها ازاي؟ من خلال حاجه اسمها الفورم داتا، دي اصلا موجوده في الجافا سكريبت، فانا بعمل منها كونستراكتور وبصيله الفورم بتاعتي، فبيبدا ان هو يجيب الفاليو الخاصه بكل انبوت او كل سيلكت بوكس في الحاله بتاعتنا او كل تكست اريا ايا كان الانبوت نوعه ايه. يبدا ان هو يجيبها ويكريت منها الاوبجكت اللي هنا ده. تمام. طيب، محتاج ان انا اجيب الانتريز بتاعه الاوبجكت ده، فهعملها بالشكل ده object دوت فروم انتريز وبصيله الفورم داتا دي. طيب، خلينا يلا نشوف كده الداتا دي شكلها عامل ازاي في الكونسول. لو جيت دلوقتي فتحت الكونسول وبعد كده ضغطت بريدكت، فهنلاقي عندنا الاوبجكت. عندي كل كي وفاليو عبارة عن الكي اللي هو البادي، بعد كده الفاليو بتاعته البراند والفاليو وهكذا. تمام. ده كده الاوبجكت اللي احنا محتاجين ان احنا نبعته للباك اند، زي ما كنا بنعمل هنا في بوست مان بالظبط. بوست مان احنا كنا واخدين الاوبجكت ده، تمام، حاطينه جوه اري. ليه؟ لان انا ممكن اضيف اكتر من اوبجكت، يعني ممكن اضيف اوبجكت تاني كده واحط مواصفات تانية. تمام. وفي البريدكشن هيجيب لي اكتر من برايس، كل برايس مقابل للاوبجكت بتاعه. فعشان كده احنا حاطين هنا الاري ده. دي نقطة مهمة لازم ناخد بالنا منها واحنا بنباصي الاوبجكت. تمام. طيب، خلينا يلا نرجع للجافا سكريبت. انا طبعا مش هكتفي ان انا كونسول دوت لوج الداتا، بالعكس احنا محتاجين ان احنا نجيب الاند بوينت بتاعتنا اللي احنا رافعين عليها الموديل، وابدا ان انا ابعت عليها ريكوست باستخدام الفيتش. تمام، بالشكل ده. طيب، طبعا هو عبارة عن بوست ريكوست. ليه؟ لان انا ببعت داتا للسيرفر، فهعملها بالشكل ده. تمام. الميثود بتاعنا هيكون بوست، وبعد كده الهيدرز هتحط الكونتنت تايب بتاعك اللي هو جيسون،
بعد كده في البادي نفسه بتاع الريكوست ده هتباصي ايه؟ هتباصي الداتا ده اللي هو الاوبجكت بتاعنا. تمام. طيب في حالة الايرور، لو في ايرور فهعمل كاتش بالشكل ده وهبدأ ان انا اكونسول دوت لوج الايرور بتاعنا. طيب جينا يلا نعمل دوت زين كمان داتا بحيث ان انا اجيب الريسبونس. داتا ده اللي هو الريسبونس بتاع الريكوست. تمام. طيب خلينا يلا نعمل بريدكت ونشوف كده هيرجع لنا ايه. لو عملت بريدكت هنا جالنا هنا ايرور بيقول لك you must pass an index. معناه ايه الكلام ده؟ معناه ان احنا باصين هنا في البودي باصين الاوبجكت، ولكن انا قلت ان احنا محتاجين في البودي نبصيه على هيئة array of object. تمام. فبكل بساطة احنا ممكن نعمل حاجة زي كده. تمام كده. يلا خلينا نعمل بريدكت تاني. يرجع لنا فعلا array عبارة عن key و value. الكي اللي هو البريدكشن، كلمة بريدكشن، والفاليو اللي هي فعلا السعر او البرايس اللي احنا مستنيينه. تمام. طيب محتاج ان انا اكسس بقى البرايس اللي هنا ده واحطه هنا في السبان. حلو كده. خليني برضه اوريكم السبان في ال HTML. عندي هنا div واخد id span id price وبعد كده جواه سبان. السبان دي انا سايبها فاضيه عشان احط جواها البرايس بتاعنا. تمام. فخلينا يلا ناكسس الdiv ده. هشيل بقى الكونسول دوت لوج دي كده وابدا ان انا هقول له document dot query selector وابصيله هنا. متنساش الهاشتاج لان ده عباره عن id. بعد كده السبان واقول له dot inner html او ممكن نستخدم التكست كونتنت بالشكل ده. تمام. وهقول له data of prediction. تمام. عشان اكسس الكي اللي اسمه prediction بالشكل ده كده. تمام. طيب لو برضو نبص على شكل البريدكشن هنلاقي ان هو عبارة عن array. تمام. فعشان كده انا محتاج ان انا اكسس اول value في الاري ده. فهاجي هنا اقول له of 0 طبعا لان الاري 0 index. حلو كده. طيب خلينا يلا نجرب بقى الكلام ده كله. انا اخترت هنا شوية values عشوائية بالشكل ده واعمل بريدكت. زي ما انتم شايفين كده جاب لي فعلا البرايس. حلو جدا. بس طبعا شكله مش كويس جدا بكل القيم اللي في الجانبية دي اللي بعد الفلوتنج بوينت. فخلينا نحط الكلام ده جوه ماس دوت راوند بحيث ان انا اعمل تقريب دوت راوند اعمل بريدكت. تمام كده شكله بقى كويس جدا. ده كده كان كل حاجه حبيت ان احنا نعملها في الفيديو النهارده. انت بتبعت ريكوست بعد كده بيجي لك الريسبونس فبتعرضها عندك في ال HTML. موضوع بسيط جدا. اتمنى فعلا ان البلاي ليست دي كانت مفيده بالنسبه لكم. لو شايف ان هي ممكن تفيد غيرك فما تنساش انك تعمل شير ونتقابل باذن الله في الفيديوهات الجايه. وسلام.